مساء الخير، مساء المحبة، كل عام وانتم بخير. اليوم مسوين حفلة صغيرونة بيناتنا احنا العائلة حتى نعرف شنو جنس المولود. تعالوا ويانا وشوفوا شنو محضرين بالحفلة. انا اتوقع ولد. ويانا ضيوف الحفلة: حسن، حسن اللاخ، هبة، تحسين، سمر، تحسين تعرفونه، علاوي، حيدر، سمر، مو هبة، بسملة، بنين، مريم، وهنا المعروفة بعد هبة. وأعرفكم على ضلعي حمودي، أنت شنو تتوقع؟ انا اتوقع اثنين. أكيد؟ متاكد 100%. والله. والله هسه راح نصيحهم واحد واحد حتى اخذ مننا انا شريط، اذا انت متاكد بنيه خذ شريط. ها حسين معتزل، تعال حسين يمي شوية، تعال قوم قوم واحكي وياك، قوم. السيد يستحي. تعال. اخذت؟ اي انا اخذت هذا اثنين. اتوقع هو بنيه اخذ شريط. الله يساعدك. مبارك. انا حسوني عديلي وحبيبي، ايش تتوقع؟ ان شاء الله اثنين. بنيه، خذ لك شريط، خذ شريط. يلا هسه واحد واحد، تعال حسن. حسن. نجيب الاطفال. حسن انت شنو شو تقول؟ ولد. ولد؟ ايه. اخذ شريط الازرق، من الازرق؟ يلا روح. تعال حسن الاخ. تعال يمي، تعال. تعال يمي. شنو تتوقع انت؟ طفل. ادري طفل، ولد او بنيه؟ ولد. ولد؟ يلا خذ لك شريط من الازرق. واحد. هاك هذا بس واحد. يلا روح. تعال علاوي. علاوي. تعال هنا يمي. تعال. علاوي، انت شنو تتوقع؟ ولد. ولد؟ ايه. متأكد؟ متأكد. خذ لك واحد من الازرق. يلا منو هسه؟ تعال سمر. سمورة. هلا بسمورة، لابستن اثنين ازرق ووردي، انت شنو تتوقعين؟ اثنين. بنية؟ ايه. اخذي شريط واحد من الوردي. عافية. يلا اللي بعده، قوم حيدر، تعال. تعال يمي، تعال تعال، هلا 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 هلا، اول لابس ازرق اول. شلونك؟ زين. شو تتوقع ولد لو بنية؟ ولد. ولد؟ عافية، اول لابس ازرق. تعال تعال. هاك هذا شريط، عافية. يلا بعد منو؟ تعال بسملة، تعال يمي. هلا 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 هلا، هي لابسة وردي هي، أكيد. شو تختاري؟ بنية. بنية؟ هي تقول بنية، هي لابسة شوف بدلة حالها تخبر. تعال. هاك. هاي وردي. يلا بعد منو؟ تعاي. بني. بنين الموسوي. السيد حسين. تعاي. هلا ببنونة. بنونة لابسة أزرق. شنو تتوقعين بنونة؟ بنية. بنية؟ لا شو لابسة أزرق؟ واحد بدون. يلا اخذي. بعد. تعال حباوي ممثلة. ام جاسم. ام جاسم شنو تتوقعين؟ بنية. بنية؟ يلا اخذي لك وردة. يلا هسه بعد منو؟ هسه نسأل العائلة الكبيرة. الله يساعدك. شنو تتوقعين انت؟ ان شاء الله ولد، انا خالته. هاي خالتك والولد. هنا امي. شو تتوقعين؟ ان شاء الله ولد. والولد. انا عمتي. والله انا اتوقع ولد، رغم ان كل الامور ولد. تقول بنيه. ان شاء الله ولد. ولد. ان شاء الله بنيه. بنية. انت شنو تتوقعين ست فاطمة؟ انا اتوقع ولد وبنية. ولد بنية واحد. بنية. بنية. رقم تحسين. انا اتوقع بنية. ان شاء الله بنية. ان شاء الله بنية. شنو تتوقعين؟ اتوقع بنية. بنية؟ فاطمة شنو اتوقع تتوقعين؟ ولد. ولد؟ وانت شنو تتوقعين؟ ان شاء الله بنية. ان شاء الله بنية. خليكم ويانا. وهسه راح نصيح الاطفال يمنا حتى نحسب نعد من 10 لل1 حتى نعرف شنو نوع الجنس. يلا تعالوا يمي، تعالوا الكل، تعالوا كل، يلا. تعالوا قوموا قوموا وقفوا هنا، قوموا وقفوا هنا، قوموا قوموا قوموا. تعال تعال تعال، يلا يلا وياي. 10 8 6 5 4 3 2 1. طقه. حاطين على ام تحسين، جتهم تحسين جديده، جتهم تحسين جديده. يلا بعد تردون. Boy or girl، ولد ولا بنت، كله خير من الله. اهلا وسهلا، شو ما كنت بنستناها الطلة. Boy or girl، ولد ولا بنت، كله خير من الله. اهلا وسهلا، شو ما كنت بنستناها الطلة. يا ترى شو رح يكون اللون، ازرق ولا وردي؟ الفرحة بتستنى في العيون، انا وحبابي عندي. يا ترى شو رح يكون اللون، ازرق ولا وردي؟ الفرحة بتستنى في العيون، انا وحبابي عندي. كان ولد ولا بنت، كله خير من الله. Boy or girl، ولد ولا بنت، كله خير من الله. أهلا وسهلا، شو ما كنت بنستناها الطلة. بنوتات وولاد صغار هم زينة حياتنا، مهما كبروا مهما صار هم قمرنا وقمراتنا. بنوتات وولاد. وهسه حاليا عندنا فقره ببيتهم كانت مسويه مسابقه لصاحب التوقع الصحيح، وفازوا ويانا اثنين من العائله، عائله رقم 2 عائلتي وعائله رقم 4. 4. رقم 4. تعال حسين، انت الفايز ويانا. صفقه، صفقوله صفقوله. هو لابس ازرق ومتوقع بنيه. هاي هديك. تعال رقم 4 مو؟ ايه، احنا رقم 2. رقم 2. عائلتي. تعال رقم 2 حمودي. الله يوديك. هاي دول صاحبين التوقع الصحيح. Bye bye.